السلام عليكم حبايبنا متابعينا متابعين الخياط ابو احمد. اليوم ما نريد نطيل عليكم. اليوم الاوت الباسستر توفرت عندنا فقط 4 قطع، فقط 4 قطع، حتى ما ننحرج. هواية من الخوات كلش هواية موصينا، اليوم توفرن عندنا بس 4 لانه مفقود بالسوق، قوة حصلنا يعني كارتونه الحمد لله. وحده منهن محجوزة، وحده الثانية ايضا واحد من الاخوان حجزها لكن رقمه راح من عندي، اذا شاف الفيديو او شافوه اهله مباشرة يتصل علي. اعتبر 2 محجوزين و2 باقين. هذا الاوتي يعني نادر جدا. ان شاء الله اذا هذا الفيديو سويته خصيصا للاخوان اللي وصوني حتى منعا عن الاحراجات، ما عندي هواية، فقط 4 قطع ومواعدين على راس الشهر او اكثر، بعد ما ندري يتوفر لو لا. اذن هذا الباسستر صار متوفر عندنا اليوم، 2 محجوزين و2 باقين، ننتظر من اللي راح يتصل علينا. واحنا كلكم تعرفون تفاصيل الفيديو، تعرفون شنو بالداخل مالته، وهواية حكينا عليه. هذا الاوتي الباسستر طبعا هو والوجه الحافظ، الغلاف اللي نرسله للاخوان والاخوات. تحياتي لكم، اتمنى الاخ اللي شاف الفيديو يتصل علي مباشرة حتى اليوم نجهز له طلبه. في امان الله.